السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي وصفات سلمى. نتمنى الوصفات ديالي يكونوا نال الاعجاب ديالكم. ان شاء الله اليوم بحول الله غادي نصايبوا واحد الكيكه ما كطيبش، ما في مكونات سهلة وبسيطة. غنحتاج 3 الباكيات ديال ال biscuit sablé. انا استعملت هذا النوع هذا، ممكن تستعملوا اي نوع عندكم. كاس ديال الكريمة السائلة، ممكن تعوضوه الكريم ديال الغبرة، يكون الكريمة تكون باردة. غنشدها اول حاجة غنطلع الكريمة ديالي. غادي نطلعها مزيان. ودابا غناخذ هذا الاطار هذا، وغنحتاج شوية الحليب معاه الشوكولاط غبرة، استعملت هذا النوع. ممكن ديروا قهوة سريعة الذوبان. وغنحتاج البسكوي والكريمه ديالي، وغنبداو ناخذ البسكوي ونديرو في القهوة الحليب اللي فيه الشوكولا، ونستفو في القعر الطبقة الاولى. غنبقى على هذا الشكل حتى نستف الطبقة كلها. من بعد ما نستف الطبقة كلها ديال البسكوي، غندير دابا الطبقة ديال الكريمة. على هذا الشكل غنبقى تنكمل كلشي. من بعد ما غطيتها كاملة، دابا غنعاود ندير طبقه ديال البسكوي مع طبقه ديال الكريمة، طبقه البسكوي، طبقه الكريمة، 3 طبقات ديال البسكوي مع 3 طبقات ديال الكريمة. وغندخلها دابا للثلاجه حتى تبرد مزيان. اللي غنديرو فوق منها ال glaçage ديال الشوكولاط اسود. من بعد ما بردات، دابا خديت الشوكولاط ديالي ذوبته، وغنزيد ليه شوية الحليب، ما تكثروش، وغادي نخلطو مزيان، وغادي نصبو فوق الحلوة ديالي. على هذا الشكل وغندخلها دابا للثلاجه تبرد مزيان. من بعد ما بردات غنزينوها. التزيين كيبقى اختياري. انا خديت شوية الشوكولاط ابيض ودرتو في سورانغ، ممكن ديروه في قمع ديال البلاستيك، وكندير على هذا الشكل خطوط مائلة. وغناخذ شوية الكريمة اللي كانت بقات ليا، وغندير شوية في الجنب. ها هو. من بعد وغندير شوية ديال السيجار على هذا الشكل. التزيين كيبقى على حسب الاختيار، تزيين بسيط. ها هي الحلوة ديالنا كتجي على هذا الشكل. نتمنى تعجبكم وتجربوها، وما تنساوش انكم ديروا abonner للقناة مع الضغط على الجرس باش توصلوا بكل جديد.